السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. هذا التسجيل هذا إن شاء الله غادي يكون على لابليكاسيون واتساب. وكلنا كنعرفوا أنه واتساب هي وسيلة من وسائل التواصل الاجتماعي اللي بدأت برسائل صوتية ومكتوبة والمرفقات الأخرى كاللي فيديو والمقاطع صوتية ومقاطع فيديو. يمكن تصيفط حتى لي كونتاكت وتصيفط حتى الجهة اللي كتكون فيها. حنا غادي ندخلو بدون من إطالة، غادي نمشيو لواتساب. مجرد ما كندخلو لابليكاسيون واتساب كيعطينا بيانفوني سور واتساب، الميساج ايموبيل ملتيمات باش تقدر تواصل مع الاصدقاء ديالك. كتلقى بوطون اكسبتي كونتينيي، هنا كيعطيك باش تفيريفي الرقم ديال التليفون تاعك. هنا غادي نديرو فيريفيكاسيون الرقم. نحيد 212 صفر، إذن 06. الرقم كتبتو دابا وهو مباشرة كيطلع لنا الدولة ديالنا اللي كنكونوا فيها. مثلا اللي كان عنده شي رقم من غير ديال المغرب وبغى يخدم به، وبالمناسبة الرقم اللي بغينا ناكتيفيو به كيخص ضروري يكون عندنا ليه لاكسي، بمعنى يكون خدام باش نقدروا ناخذوا واحد الرقم واحد الكود الكونفيرماسيون منه باش نكونفيرميو به الرقم الهاتف ديالنا. لانه ضروري هذا الرقم هذا ما يمكنش تجي دير اي رقم كيف ما بغيتي، فكيخص ضروري الرقم اللي بغيتي دير يكون خدام، يكون اكتيف. احنا دابا غادي نديرو بوطون اوكي. من بعد ما كتبت الرقم نلقى واحد بوطون اوكي كتكون على اليمين ديال داك لو زون دو موديفيكاسيون، كيعطيني فيريفي هذا باش تفيريفي. تقول لك حنا غادي نفيريفيو هذا الرقم، كدير اوكي. من بعد كنتسناو واحد الميساج باش يجينا التليفون. يا اما الا كنا خدامين بالاندرويد راه وكنا بغينا ناكتيفيو في الاندرويد وبنفس الرقم اللي خدامين به في نفس التليفون، فما كنديرو والو، كنديرو اوكي وكنتسناو حتى كيكونفيرمي راسو. من بعد في لي زوتر هذا اوبيراتينغ سيستيم بحال لي سيستيم اخرين بحال اي او اس ولا ويندوز فون ولا سيمبيان، فكيخص واحد الكود دو كونفيرماسيون ندخلوه او لا ندخلو لواحد لين كيجينا في الميساج اللي كيصيفط لنا واتساب. مثلا انا عندي في هذا التليفون هذا الرقم ما خدامش به انا في هذا التليفون، كاين عندي في تليفون اخر هذاك ديك النمره باش بغيت نخدم داك الميساج اللي غيجيني غيخصني نهز منه واحد الرقم يمكن ديال 6 الارقام كان باش نحطوه هنايا في التليفون اللي كان اكتيفي فيه الكونت ديالي. داك الكود تيخصني ندخلو في التليفون اللي انا سميتو. في الاندرويد كياخد شويه ديال الوقت في هاد العمليه هذه، وباش مثلا ما يطولش الانتظار ديالي كنصيفط كنترونسفيري هذاك الرقم داك الميساج كامل للتليفون بلا ما نهز الرقم، لانه الا زدت الرقم غيخصني نتسنى حتى يسالي واحد لابار كتشارجا باش يعطيني فين نكتب الكود. اما اذا كان جاني ميساج نقدر ندير ليه ترانسفيري مباشره للتليفون اللي فيه لابليكاسيون وندخل لذاك لو لين اللي كيصيفط اللي كاين مع الميساج. كنكليكي على داك لو لين وكيمشي مباشره كيعطيني باش نفتحو بشي نافيغاتور. كنفتحو مثلا بجوجل كروم وكننتظر حتى كيتفتح كيعطيني كيمشي مباشره وكيفتح الواتساب وكيطلع ليا ما يلي. ونديك فويسيزي فوتر نو. هنا كتنزل لتحت زون دو موديفيكاسيون كتكتب فيه السميه ديالك. نكتب دابا السميه. دابا السميه مكتوبه كندير سويفها. هنا تيقول لك لو راكورسي واتساب مثلا راه حنا كرينا لك واحد سميتو ديال الواتساب.
كما قلت كيكري واحد سميتو ليكون على في البيرو. هنا كتلقى من بعد كيجيك الميساج ديال كتلقى بوطون كونتيني ملي كتكون كتنتظر واحد المده كدير كونتيني. صافي دابا حنا واتساب هو صافي من بعد تيطلع لك سميتو كيطلع لك الواتساب. اول حاجه ملي كتدخل الواتساب كتلقى واتساب كتسحب عاوتاني على اليمين كتلقى ريشيرشي وهذا ريشيرشي كتريشيرشي في لي ميساج اللي عندك ملي كيكون عندك لي ميساج هادو كتريشيرشي في لي ميساج اللي كتكون انت هضرت معاهم بمعنى لي ميساج ريسون. هنا نوف ديسكسيون كتكليكي عليه باش دير نوفو ديسكسيون باش تبدا حوار مع شي شخص. بوطون بلو دوبسيون نشوفوا اولا البوطون نوف ديسكسيون. هنا نوف ديسكسيون كيطلع عليك لي كونتاكت اللي عندك وفقط اللي عندهم سميتو اللي عندهم الواتساب. كيمكن لك عاوتاني يا اما تبقى كتسحب حتى تلقى داك الشخص اللي بغيتي او لا كتلقى ريشيرشي وكاين بلو دوبسيون. الا بغيتي تمشي مثلا تجيب شي واحد من لي كونتاكت ديالك انفيتي ان امي كونتاكت اكtualiser اد مثلا انت يلاه دخلتي واحد الشخص دخلتيه عنده واتساب ضفتيه وما لقيتيهش في هذه اللائحه كتجي لهاد اكtualiser كتاكtualiser بها لي كونتاكت تيقول لك مثلا صافي كتاكtualiser وكتعاود تقلب على الشخص اللي بغيتي. دابا مثلا هنا غادي ناخذ مجموعه من المجموعات مثلا دخلت لواحد المجموعه مجرد ما كندخل المجموعه مثلا فيزيون تكنولوجي ولا كيف ما كانت المجموعه المهم كندخل لمجموعه معينه اول ما كنلقى الاسم ديال المجموعه. انا ما عندي من ندير في هذا سميتو الا كنت ادمين عاد نقدر ندخل ونمشي نموديفي ولا كاين جواندغ. هاد جواندغ اش كاين في جواندغ هنا الا بغيت نصيفط للمجموعه شي حاجه كاين 6 الحوايج اللي ممكن نصيفط لهم. كاين الجاليري نقدر نختار منها فيديو ولا صوره. كاين بوطون فوتو باش نقدر نصورها بالتليفون ديالي مباشره. بوطون فيديو حتى هو باش ناخذه بالتليفون مباشره ماشي اللي يكون عندي موجود. بوطون اوديو كيمكن لي نختار يا اما نختار من لي زوديو اللي عندي او نسجل بالواتساب. بوطون لوكاليزاسيون كنصيفط لشي شخص البلاصه فين كاين انا البلاصه فين كنتواجد. بوطون كونتاكت كنمشي نختار شي كونتاكت مثلا شي شخص بغى من عندي شي كونتاكت وبغيت نصيفطو ليه كنجي لهنا نصيفطو ليه. نشوفوا دابا مثلا جا ميساج هنا بغا نبقى نقلب مثلا كنلقى هنا عندي واحد بليس ان كنلقى مثلا اول حاجه ملي كنلقى بوطون كيعطينا هذا البوطون هذا غير منطوق وهذا هو بلي. هذه هي بلاي هي انغيستري. من بعد غادي نديرو شي اوديو باش كيفاش نموديفي هذا سميتو ما يبقاش بوطون 80 اللي من هنا ممكن نقادوه. هذا كنبقى على هذا البوطون هذا من بعد غادي يبقى يولي كيتنطق معنا كنسحبو من باش سميتو هذا المشكل هذا نيفيتيو. غادي نجي فوق البوطون ديال الهوم البوطون داكوي وغادي نسحب من الفوق بصبع واحد هادشي غادي نسحب من التحت للفوق ثم اليمين من التحت للفوق ثم اليمين حركه واحده وكنحط صبعي في وسط الشاشه. هنا ملي كنحط صبعي في وسط الشاشه غادي نجرو ماشي نبقى كنتلمس غنبقى غادي جرو اجوتي ان ليبيلي وغادي نكتب مثلا نسميه بلاي وندير اوكي صافي. دابا ما غيبقاش يقول لي بوطون كذا كذا حقاش دابا هو اول مثلا ملي كنسحب كنلقى ميساج كنلقى رقم ديال شي شخص وكنسحب على اليمين تيقول لي هذا بوطون كذا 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 وهذا هو الزر اللي باقي
اللي باقي سون ليبيلي في الواتساب في الاندرويد. bouton play, مثلا بالنسبه ديال اصحاب الاي او اس، الناس ديال الاي او اس ما غاديش يلقاو هذا سميتو، غادي يلقاو الرقم ولا الشخص السميه ديالو اللي الا كان عندك الاسم ديالو، فمباشره تيقول لك مثلا ميساج فوكال دو كذا كذا كذا، كتكليك عليه كيخدم. في الاندرويد كيخصك مثلا دير هاد بوطون كذا كذا كيعطيك يا اما رقم سون ليبيلي او لا بلاي، الا كيف ما درت انا دابا سميتو غتعطيني السميه bouton play, بوطون بلاي، كتكليكي عليه دوبل كليك كيخدم. لنفرض انك هذا الشخص هذا الرقم بغيتي تضيفو عندك في سميتو، بغيتي تضيفو عندك enrègle, vocal, بغيتي تضيفو عندك في اللائحه، كان عندك هذا الرقم هناك. هذه ديال الاندرويد ماشي بحال ماشي نفس في الاي او اس. 0h7, 12h24, vous avez ajouté Mansour Aziz. Bouton play. C'est ça là. هنا مثلا كناخذ الرقم كنوقف على الرقم ياك، Enrègle, كنوقف على الرقم اللي بغيت نضيف، كنمشي اليسار الجنب اليسري ديال الشاشه وكندير دوبل كليك. ضروري يكون في الجنب اليسري باش كيطلع ليا افيشاج ديال الارتيكل، كنلقى فيه اجوتي او كونتاكت، كونتاكت اكزيستون، ميساج لو كونتاكت ولا ابلي لو كونتاكت. هادو هما اللي كنلقى، ولكن كيف ما قلت لكم ماشي نلقى الرقم ونكليكي فين ما، ضروري نكليكي في الجنب اليسري ديال سميتو ديال هذا ليكرون. هادشي في الاندرويد. اما في الايفون كيخصك تعقل على الرقم وتدخل لهاد ليكون ديال سميتو، تدخل للسميه، تلقى السميه ديال الجروب الفوق info du groupe, انفو دو جروب، كتكليكي عليها وكتنزل لتحت كتلقى هادوك كتلقى لي بارتيسيبون، كتلقى بارتيسيبون وكتنزل كتبدا في ajouter un participant, كتبدا في لي بارتيسيبون اللي كاينين عندك. وملي كتلقى شي شخص plus 212 600, مثلا هذا الشخص هذا ما عنديش، plus 212 600, كنكليكي عليه بحال هكا، كتكليكي عليه تعطيك هذاك الاليرت اشنو بغيتي دير بهذا الشخص. كاينه اونفواي ميساج، كاينه ابلي، ajouter au اجوتي كونتاكت، اجيتي ان كونتاكت اكزيستون. assigner la main du groupe, هذه الا كنتي ادمين كيعطيك اسي هذا ولا ريتيري. vocal, المهم هادو بالنسبه لهاد العمليه الاخيره قلنا ديالت الاي او اس ماشي ديالت الاندرويد. اما الاندرويد بكل بساطه ملي كتلقى الرقم كتضغط على الجنب اليسري دوبل كليك بصبع واحد وكيتفتح كتفتح لك سميتو باش تهضر مع داك الشخص، باش تجري التعديل اللي بغيتي، واش بغيتي داك الشخص تصيفط ليه ميساج، واش بغيتي تضيفو لشي كونتاكت جديد اولا كونتاكت اكزيست ديجا ولا تتصل به. هادو هما اهم ما كاين في سميتو. من بعد enrègle, نقدروا نشوفوا لي بارامتر ديال سميتو ديال هذا ديال الواتساب. نقدروا نشوفوا منها اهم الحوايج اللي كاينين في الاي او اس، عفوا في الاندرويد. هو مثلا ملي كنوقف على جروب معين قبل ما ندخل ليه كندير عليه دوبل كليك ونبقى ضاغط دوبل كليك، ونبقى الكليك الاول عادي والكليك الثاني كنبقى ضاغط برولونجي واحد شوي حتى كيطلع ليا هاد واحد لا ليست. ajouter raccourci de discussion, كاينه اول حاجه فيها اجوتي راكورسي دو ديسكوسيون. هاد اجوتي راكورسي دو ديسكوسيون مثلا عندي واحد المجموعه اللي انا بغيت يكون عندي ليها لاكسي بالزربه، كندير هاد اجوتي راكورسي دو ديسكوسيون وكيمشي مباشره لهذيك البيرو، كيمشي كيخرج للصفحه الرئيسيه عندي فين كيتحط. info du groupe, كاينه انفو دو جروب، اذا ندخل الانفو دو جروب مباشره من هنا quitter le groupe, كاينه كيتي لو جروب، archiver la discussion, archiver la discussion, envoyer discussion, envoyer discussion par courriel. marque un riz, مارك انغي هنا باش تماركيه غير مقروء مثلا. هنا ماشي مثلا الى باش شي شخص درتي هذه مارك انريد راه زعما درتيه غير مقروء، ماشي مثلا الى مثلا انا شخصيا صيفط لك ميساج ودرتي ليه مارك انريد راه ما غيطلعش عندي بانك قريتيه، لا هذه غير كديروا باش ان مثلا بغيتي تتذكر
باش انك تعاود تهضر معايا من بعد كما كانش عندك الوقت وقريتي ميساج وما جاوبتينيش مثلا، ما كانش عندك الوقت باش تجاوبني وخفتي لا تنسى، مي غادي تدخل الواتساب غادي تمشي مباشره تشوف الناس اللي ما جاوبتيهمش. هنا كتخليه مارك انجيد غير مقروء باش ملي تجي مثلا تعاود تجي تلقاه تقول هذا مازال ما قريتوش، ملي تدخل غادي تلقى بانك ديجا قريتي الميساج وكان خصك غير تجاوب. او لا في جروب مثلا كنتي بغيتي تدخل تعاود تسمع شي حاجه اخرى وما كانش عندك الوقت كتخليه مارك انجيد باش تعاود تتذكر. هذا هما هذه في الاي او اس مازال يمكن غتجي في الفيرسيون القادمه، هذه مازال ما كايناش في الاي او اس. مثلا نعاود نرجع للجروب، عندي واحد الميساج ديالي ميساج خاص بيا وبغيت في الجروب هذا الشيء وبغيت نشوف واش تقرا ولا ما تقراش. كان في نبدا مع الاي او اس كنلقى الميساج ديالي يا اما مكتوب يا اما صوره يا اما فيديو ولا اش يكون، فكنكليكي عليه الكليك الاول عادي والكليك الثاني تيبقى طوال واحد شويه وكنسحب اليسار او اليمين في هذا الشيء في الاي او اس، ومن بعد كيطلع ليا المعلومات على لي زانفو. كيقول لي مثلا راه نمشيو دابا نكليك على الميساج ديالي في الاندرويد، يا اما كنكليكي الكليك الاول عادي او الكليك الثاني طويل وكننتظر حتى يتسيليكسيونا، او لا مباشره كنحط جوج ديال الاصابع يكونوا مفرقين شويه كنحطهم فوق من الميساج وكننتظر كيتسيليكسيونا. كنلقى الفوق ما يلي كنلقى انفو سيبريمي بارطاجي ترانسفيري. حنا الاهم عندنا هو انفو اللي بينا نهضروا عليها، انفو دو ميساج. مثلا كنجي الانفو دو ميساج كنلقى الميساج ديالي كيقول لي جوي باغ، راه قرا شكون اللي قراه كيعطيك الوقيته فين تقرا فين هذا وشكون اللي باقي ما قراش. تقول مثلا راه جوي بار كذا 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 في بار كذا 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 ديليفري او كذا كذا كذا. راه الميساج تقرا اللي قراه، ها اللي وصل ليه الميساج، ها اللي شافو، ها اللي سميتو اللي باقيين باقي ما شافوه ما وصلهم باقي ما توصلوش هما مازال ما فتحوش الواتساب او لا. في نفس سميتو مثلا عندي واحد الرساله بغيت نترانسفيريها او لا كنسيليكسيونيها اولا في الاي او اس كناخذ الا كانت رساله مكتوبه او لا رساله مسموعه، كانت اوديو ما تكونش نوت فوكال، ما تكونش نوت فوكال. نوت فوكال هي ملي كنصيفط ميساج بشكل عادي كنسجلو بلونجسترور الواتساب مباشره. كان نسيليكسيونيها وكنمشي نقلب على لتحت من فوق، كنمشي فوق البوطون ديال الهوم كنلقى على اليمين بارطاجي وعلى اليسار كنلقى ترانسفيري، فكنختار وحده فيهم من بعد كيلونسي ليا سميتو. في الاي او اس في الاندرويد كنلقى هاد العمليات كنلقاهم الفوق كيكونوا على اليمين الفوق كتبدا بانفو سوبريمي بارطاجي اي ترانسفيري. باش نقدر مثلا نسجل واحد الميساج كندخل للجروب كنمشي لتحت فوق البوطون ديال لاكاي البوطون ديال الهوم كنلقى زون دو موديفيكاسيون. هنا باش نكتب كاين بوطون اباغاي فوتو باش ناخذ صوره او لا فيديو كنسحب على اليمين عاوتاني كنلقى بوطون ميساج فوكال. هنا بوطون ميساج فوكال باش نسجلو اش كندير كنضغط الضغطه الاولى عاديه، الضغطه الثانيه كتكون طويله كنبقى كنهضر مثلا نفرض انه قلت شي حاجه ما سميتوش اولا كنت كنهضر واحد اللحظه دخل شي صداع وداك الشيء وما بغيتش اولا كانت شي حاجه ما عجبنيش الميساج اللي صيفط وبغيت نراجع، فكنسحب بصبعي ما نحيدش الصبع ديالي من فوق هذاك البوطون ديال سميتو بوطون ميساج فوكال كنسحب اليسار كيكون هذا البوطون اليمين وكنسحب اليسار باش نلغي. اما ملي كنبغي نسميتو كنبقى نكليكي عليه ضغطه طويله، الضغطه الاولى عاديه والضغطه الثانيه هادشي بالنسبه للاي او اس ولا الاندرويد
هذا عادي جدا بحال فكنضغط الضغطه الاولى عاديه، الضغطه الثانيه كتكون طويله وكنبقى كنهضر، وملي سميتو كنسالي الميساج ديالي كنحيد صبعي وكيمشي سميتو كيمشي الميساج. ان شاء الله في البودكاست الماجي نهضر على الواتساب اون جينيرال، على هذا غير بسيط جدا توضيح شنو هو الواتساب. وان شاء الله في كيف ما قلت في البودكاست القادم نهضر على سميتو اكثر على لي بارامتر ديالو وكل